السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا الطيبين، ناسنا الخيرين، مسيكم الله بالخير والهناء. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم صوت الناس. صوت الناس منبر لمن لا منبر له. نتكلم ونتحاور عن ما يجول في بلادنا، اصطفافاتنا مع من تكون، اصطفافاتنا العقلية وليس اصطفافاتنا العاطفية. كيف نبني بلادنا، كيف نستطيع أن نلبي احتياجات المواطنين. براح مفتوح للهدرزة مع بعضنا بكل احترام بكل ود. رص الصفوف لدعم القوات المسلحة في هدف النبيل. الاختلاف مرحب به وأهلا وسهلا به، كان من أقصى اليمين كان من أقصى اليسار، من أجل البلد نعتبروه مساحة حوار للجميع. تعرية التصرفات الخاطئة، ما عندناش مشكلة شخصية مع أي شخص، ولكن عندنا مشكلة تلتقي معك في وظيفتك العامة، في عملك اللي أنت تشتغله، وبالتالي لما تتقلد وظيفة عامة الانتقاد يصبح لك واجب لتنبيهك أولا لأنك أنت تقوم بعملك الصحيح، ثم إذا أنت غير قادر على أداء هذا العمل عليك الاستقالة. يا أخواننا، الوظائف عبارة عن تكليف وليس تشريف، مش لتقاضي المرتبات. وبلادنا لن تكون سوية ما لم يتقلد المكان المناسب للرجل المناسب أداء وتسليم نتائج للبلد. غير هيك نقعدوا في دوامة لن تنتهي. لو كان المناصب الدولة تصبح على الولاءات السياسية أو لأن في مجموعة متاعين محتالين كولاسة شعاشعة يتنقلون ما بين توجهات سياسية كيتنقلهم بين الحبال، يخدموا مع الملائكة. هذا كان قيمنا أن فيه ملائكة في الدنيا ويباتوا مع الشياطين. هذا منبلت بهم البلد، وهذا مسببوا في كارثة كبيرة لبلادنا. هم اللي اليوم مخلين بعض الشباب الصغير مصطفين حول مناطقهم لمقاتلة القوات المسلحة والدفع بأولادهم. أولادهم مش مربيين، أولادهم يخنبوا في الناس. أنا اليوم نكلم فيكم وجزء من عصابات مصراتة اعتدت على أحد المواطنين في وادي زمزم، نجاها ربي إن الناس تعاضدت مع بعضها وجردت. لو ما جردتش عليه راي راحت كرهبته كيف كرهبت المواطن اللي قبله. احنا نتكلم، ولما نتكلم على وادي زمزم ولا نتكلم على القداحية ولا نتكلم على الهيشة، هذين راهن أرياف، هذين راهن قرى وادعة بسيطة، ما هيش ذات كثافة سكانية عالية، وبالتالي أي حادثة تصير فيها العرب تعرف بعضها وتقدم في يد العون والمساعدة للغريب. أما المجموعات اليوم اللي متمترسة في مزارع الناس وخنبت البومبات وهي اليوم قاعدة تخنب فيهم، لأن هذيهم تربوا على السلوك الإجرامي، فجابوهم حطوهم في الوادي. ضد من؟ ضد القوات المسلحة. القوات المسلحة مش حتدخل مصراتها. وخر بقواتك برا، حطهم في بوابة ال40 ولا برا، وخر بقواتك حطهم في طمينة وبعدتها ورقة وخلي الناس تخدم على راسها. طريق الساحل اليوم مغلق، تخلوا في الناس تكبدوا فيها في 2000 كيلو. من المسؤول على هذا العبث؟ مسؤولة عليه ميليشيات مصراتة اللي مخلي الناس لذتهم من عياشهم في الهيشة، بدها تاخذ من العباد المساكين وسكان الهيشة، واللي قاعدوا مساكين مطرشين في كل مكان، لا سيولة موجودة ولا حتى مسهلين عمليات المقاصة المصرفية للمواطنين. قواتكم المسلحة وشبابها واثقين ثقة تامة بأنفسهم وإيمانهم بالله كبير، ومؤمنين إيمان تام أن هذا العمل الواجب اللي يقوموا به اليوم في أطراف طرابلس وفي وسط طرابلس هو من أجل إنقاذ طرابلس من فئة الميليشيات والمجرمين والقتلة. أشبحوا يا ليبيين، هذا اليوم ما حدث في وسط طرابلس. هذا يجيب لنا الفيديو بتاع الدكتورة المسكينة اللي خنبوها في وسط الصيدلية، مصنع ممنع غليظ سمين داير بندقة جاي خاش علم بأختك، اعتبرها هذه الصيدلية مسكينة، اعتبرها أختك
اعتبرها بنتك، اعتبرها جوزتك، اعتبرها أمك، رغم أنها هي في العمر ما هيش كبيرة باش نقول لك أمك أنت العاقل. أشبح، شوف أشبح شوف التليفون، خذيت التليفون حطه في شنطتها، فتش جيوبها بكل وقاحة، ها شفتوه، وخذي شنطتها. شو بتكون فيها بنية بالله شنطتها؟ شو بتكون فيها؟ ما القانون شو بيكون في شنطة البنية إلا احتياجاتها الشخصية ولا؟ وتحرك وطلع. شوفوا النبي السيارة اللي مدرسة برا اللي رفعتها، اللي سفه، ها تشبحوا فيها، تشبحوا فيها البندقة ولا قدام الناس، تشبحوا فيها السيارة قديش حقها ولا ما تشبحوش فيها؟ تشبحوا فيها قديش حقها ولا؟ مش السيارة البيضة، السيارة الثانية اللي بترفع هي، هي اللي بترفع السيارة دي، تشبحوا فيها ولا؟ كيف جديدة ولا؟ قديش حقها؟ مش أقل من 60-70 ألف جنيه. باي 30 ألف جنيه مثلا بيكون حقها، أنا أتأكد أنه أكثر من هيك. جديدة والسجل، مسكينة تفرج على تليفونها، خذت تليفونها حطتها في جيبها بكل وقاحة، جاء قال لها ارفع يديك فوق، مسكينة رفعت، خذت التليفون من جيبها. ها شوفوا مسكينة، هذه الدولة المدنية متاعت السيد سراج، هذه نموذج من الدولة المدنية لدولة باشاغة وميليشيات مصراتة والإخوان المسلمين والبشتي وبو عبيدة واللي مقعمزين في الزاوية واللي مقعمزين يقاوموا في الجيش الليبي. هذه دولتهم، وهذين خواتكم وبناتكم. يعني أنت أختك اللي بعد تخدم في صيدلية اليوم ولا تخدم في أي مكان، يمكن يجي واحد حيوان كيف هداي، ما هي جايبتها مرأة ما عندهاش أم، هذا بالطاته برويطة. لما تسمع بواحد تقول جايبتها برويطة، هذا اللي جايبتها، هذه جايبتها برويطة، ما عندهاش أم، لأن ما عندهاش ناموس، لأن ما عندهاش أخلاق. مش الموضوع عملية سرقة، لا، هذا تجاوز السرقة، هذا تجاوز أي مفهوم في مجتمعنا الليبي اللي ما يقربش في البنت. هذا نموذج من عندكم ولاية. هذا شدات الكاميرا اليوم إذن في الخفاء كم ضحية اعتدى عليه. هذا اللي شدات الكاميرا، وفي النهار وعلى عينك يا تاجر شنطتها وتليفونها وفتش جيوبها. هذين نماذج متاع عندكم ولاية. هذه المسكينة اليوم تستنجد فيكم يا ليبيين النخوة. هذه نماذج الميليشيات اللي عنده بارود، هذا يقدر يسلم، يقدر يكلم بشاغة، يقدر يكلم السراج. السراج لما هدت عليه ميليشيات مصراتها كفخوه كفوف في وسط مكتبه، ما قالهاش حد. التفت على الموظفين اللي كان عاقل معاهم في الدار، ولما بطحوه التفت عليهم يتغوت، قال لهم معلش هذين اولادنا احنا لازم نتحمله. هذا نموذج لمن يقود الدولة الليبية، وهذا نموذج لجيشهم ولقواتهم. المرتزقة التشاديين والسوريين على عينك يا تاجر، ومسخرين إمكانيات الدولة الليبية وإمكانيات مصرف ليبيا المركزي وغيرها من الإمكانيات. ويجيك واحد تاني بكل بقاحة يقدم نفسه أنه دكتور في القانون ويقول لابد من ديران عمليات انتحارية في بنغازي وفي البيضة وفي طبرق. بكل الشرائع مفروض إذا كان عندنا هيئة للجامعات ولا مفروض تسحب منا ترخيص التدريس، إذا كان عندنا نقابة للمعلمين هذا مفروض تسحب منا الترخيص، إذا كان عندنا نقابة لأعضاء هيئة التدريس بالجامعات هذا مفروض يسحب منا هذا الترخيص. إذا كان عندنا نائب عام في وزارة الداخلية على وزارة الداخلية في المنطقة الشرقية أن ترفع فيه دعوة، مش التحريض على الإرهاب، دعوة قضائية عند النائب العام. أنتم من نواب المنطقة الشرقية، النواب العامين اللي تمثلوا الدولة الليبية، هذا خرج علينا بالصوت والصورة
ويتكلم على عمل عمليات إرهابية انتحارية لقتل الآمنين والأبرياء في بنغازي وفي المنطقة الشرقية. ويجوا مجموعة من أولادنا الغير مدركين يديروا لنا خلاف في البيضة، واللي يديروا لنا خلاف في بنغازي، واللي يديروا لنا خلاف على مؤتمر هراوة، ولا على مؤتمر ترهونة، ولا على من المؤتمرات. ليش؟ لأنهم هم يعتقدوا في رواحهم إنه وكأنهم هم في صراع غنائم، من بيمسك المنصب هذا ولا من بياخده. من اللي بياخده؟ أنت اللي عقلك في إن هذا تسحبه منصب. هذا رهن مناصب بتاعت صلخانة، لأن احنا المعركة مع هؤلاء المجرمين لم تنتهي حتى لو انتصرت عليه في طرابلس. هذا ما ينتظرك. جيب لي الفيديو بتاع الانتحاري هذا اللي يقول للليبيين زودوا يا ليبيين. هذا دكتور يعني، ودا يروح يعتذر. يعني هم في قنواتهم يقول لي اعتذر، والله أنا والله حتى ناديه نعتذر. شنو تعتذر يعني؟ بعد يسمعوك المجرمين والقتلة ويمشي يعملوا عمليات انتحارية. كلموا فيك على جيش، احنا نكلموا فيك مش على شخصك، لا، احنا نكلموا على الخارجين عن القانون. هذا النموذج انت اللي تبي الاولاد يمشي يديروا عمليات انتحارية في المنطقة الشرقية، وشوفوا البنات اللي يعتدوا عليهن في النهار والسم الزرقاء في وسط طرابلس في وسط الصيدلية. هذين جنود الدولة المدنية اللي سيد يتكلم انكم انتم تدافعوا عنهم وانه اعتداء على العاصمة طرابلس ومفروض تمشي تديروا عمليات انتحارية هناك. اي سقوط واي انحدار اخلاقي اكثر من هذا الامر. خلنا نسمع. خصوصا اليوم وقبل قليل على منطقة بوسليم والهضبة. الآن ما الذي يجب فعله دكتور الأطرش؟ هو الرد الحقيقة على هذه الأعمال الهمجية البربرية بنفس الخطاب، بنفس اللغة. يعني يجب أن تنقل المعارك الحقيقة إلى مناطق مختلفة، سواء بالنسبة للدول المتدخلة في ليبيا أو بالنسبة للقوات المعتدية على العاصمة. يجب أن يذوق الطرف الآخر هذه النماذج من الاعتداءات. يعني إيش اللي يمنع أن تكون عمليات انتحارية في المنطقة الشرقية؟ أنا أقول هذا وأنا أخجل من هذا، ولكن لابد أن يذوق يعني الخصم طعم هذا الألم. أما نحن نكرر في نفس القصة لفترة طويلة الآن من الزمن. يعني مش مرة، مش اثنين، مش 10، مش 20، مش 50، مش 100، يعني آلافات مؤلفة من العمليات العسكرية بالطيران، سواء النفاث أو المسير، بالقاذفات العشوائية العمياء، أسلحة عفى عنها الزمن لا يمكن تحديد الأهداف من خلالها. يعني كل هذه عمليات إجرامية شبعنا منها والعالم رآها وأصبحت مثبتة وواضحة ومعروفة. الآن ماذا بعد هذا؟ هل نستمر ونحن عبارة عن ندين ما وين ضرب اليوم بكرة وين حيضرب؟ لا، يجب أن يعطيه نوع من العلاج بنفس المرض، نفس الاعتداءات الهمجية البربرية، تعطيه مثال ولا اثنين، سواء هو سواء الدول المعتدية. يعني اللي يمنع، ايش اللي يمنع؟ مش الإمارات هي قاعدة تعتدي على ليبيا، مصر مش تعتدي على. يجب أن تنتقل بعض عمليات عسكرية فدائية انتحارية، سميها ما تشاء، ليذوق العالم أيضا المتدخل في الشأن الليبي ما هي آثار هذه الآلام. يعني نحن لسنا ملائكة يعني نقف مكتوفي الأيدي ونحصي قتلانا. ليذوق العالم المتداخل في ليبيا طعم تداخله في ليبيا. يعني هذا يدعو إلى عمليات انتحارية في أوروبا، في فرنسا، وفي بريطانيا، وفي إيطاليا، وفي أمريكا، لأن هذه الدول اليوم وألمانيا، لأن هذه الدول اليوم أيقنت تمام اليقين أن المجموعات الموجودة في طرابلس عبارة عن ميليشيات وليس يوجد، ما عندهاش توجه سياسي. هي عبارة عن ائتلاف بين دواعش المال العام وما بين الميليشيات وما بين المتطرفين وما بين المناطقيين وما بين مجموعة صياع ما عندهمش أفق بناء دولة. لا يديروا في ملف سياسي، بالعكس عندهم فلوس يبوا يصرفوها على قدر الإمكان. جايبين عيل بشمالة اسمها فيصل قرقاب حاطيننا في شركة ليبيا للاتصالات بريد، سحتها كل منا في بطنه
واخذ بيع العقارات هنا في لندن، وين كتبوا فيه جماعة الإدارة قاعد يتململ، ما حتى سجل تجاري ما عندهاش، ما ليش علاقة ببناء دولة ولا أنه يكون على رأس أهم مؤسسة في ليبيا، هي مؤسسة البريد، أكثر إمكانيات بعد النفط الاتصالات، ولا قرش ورد الخزينة العامة، ومتحكم في 4 ولا 5 شركات، ويبي يغير إداراتها ويبي يدير. هذا لما يوصل للجيش مش من مصلحته إن الجيش يوصل لعاصمة طرابلس. واليوم تتناقل بعض الأخبار الصحفية إنه يبي يحول من شركة ليبيا للاتصالات، يبي يقعد في الشركة الليبية للاستثمارات. خلاص طميعة، ما هو قلت لكم عيل حط طموح يدير كهرباء، حط طموح داير رتل في جرته، يعني بتاع شركة ليبيا للاتصالات يدير رتل من السيارات المصفحة، ووزير عدل باشاغي يدير رتل من السيارات المصفحة. أي دولة هم ساكنين فيه؟ هم إذن قاعدين في عاصمة الميليشيات مش عاصمة الجيش. ليش أنت داير الكلام هداي؟ لما تدعي العاصمة أنها آمنة، أنت كوزير ليش داير رتل من السيارات؟ ليش أي ميليشياوي ولا موظف عنده فلوس وعنده إمكانيات داير رتل من السيارات؟ ليش؟ معناها العاصمة مش آمنة. ما تكذبش على الليبيين، عارفين الليبيين المدن والعالم كله مواطن الحروب كلها آمنة عن الناس العادية، واللي يموت من الناس العادية يموت نتيجة للنيران الجانبية لاستهداف أماكن أخرى متواجدة فيها الميليشيات بس، أو متحصنين بالمدنيين. داير المدنيين في بوسليم وفي الهضبة وفي جزيرة دوران الفرناج وزناتة وعرادة وسوق الجمعة وغوط الشعال وجنزور والسراج، كلنا هذين دايرهم غطاء والكريمية والسواني، وهذين كلهم دايرهم غطاء بشري باش ما يتمش قصفك على السفر. ما تقدرش. رافعين اليوم عيونهم ويحللوا في زيارة القائد العام للقوات المسلحة لفرنسا، واتفاق فرنسا أن الموضوع في ليبيا اللي مسببت له أزمة هي تركيا، جلبها المرتزقة، والمرتزقة هذين المتطرفين اللي موجودين في ليبيا، مع دعوة هذا المتطرفين بأنهم ينفذوا عمليات انتحارية، معناها تبشر أوروبا بموجة من الانتحاريين، وهذين قادتهم شفتوهم في التلفزيون أشكر ميدان، شفتوهم ولا؟ خلاص هذين متطرفين انهزموا في سوريا، ما يبوش يقعدون في تركيا، فتحت تركيا أزمة اللاجئين هذين باش يتوجهوا لأوروبا. اليوم الحدود بين اليونان وما بين تركيا مغلقة وعلى درجة كبيرة من الاستعداد والاضطراب، ما عادش قاعدة مجالهم إلا أنهم يفتحوا جسر جوي لليبيا، يجيبوهم لليبيا ب2000 و2500 دولار، وبعدين يقدروا يخشوا لتونس، ومن تونس يسجلوا لأي تركينة ثانية. وشفتوا العملية الانتحارية اللي يومتها صارت قريبة من السفارة الأمريكية في تونس. هذين كلهم لهم علاقة بالمتطرفين ومن يدعمهم. واليوم أردوغان قاعد عنده حظوة في تركيا، ويحاول وزير خارجيته أن يفهمهم أن التدخل التركي اللي بالفلوس الليبيات من قدام، مش تقول تدخل على أساس أفق طويل للتعاون، لا لا، الفلوس خذوها من قدام، أكثر من 6 مليار فلوس وبزنس. وين الصبحوا؟ اليوم يجمل عليهم ويقول لهم أنت مراو ما عادش قاعد عندكم شيء، ولا لا احنا اللي محققين توازن. أي توازن؟ الالتزام بإيقاف إطلاق النار. وزير الخارجية الفرنسي يقول أن الميليشيات، مش يقول حكومة الوفاق، حتى اللغة الدبلوماسية للدول الغربية تغيرت. هم يعتقدوا نتيجة لأنهم هم جابوا أردوغان لليبيا معناه حصلوا كرسي تفاوض، ويمكن يقسموا مع الجيش ولا يقسموا مع مجلس النواب، ولا إذا كانت صارت محاصصة ليبية داخلية. واليوم في ألمانيا موضوع إيقاف إطلاق النار وموضوع اتفاق برلين في أي لحظة ينهار كله، لأن هذه الميليشيات لم تتوقف عن اختراق إطلاق النار في طرابلس. ومسألة وقت
أن يهزمها الجيش، والجيش متواجد وجنوده متواجدين وقاعدين في كثير من مناطق. ما حد يتمنى الدمار لطرابلس، لكن هاديم لغة خطابهم الآن من خلال قنواتهم والتركيز على الجيش والتركيز على حتى بعض النقاط الضعيفة في المنطقة في السجن الاجتماعي، يحاولوا يضخموه لأنهم يقتاتوا على هفوات البعض من باقي ليبيا. هذا جزء من المشهد الاجتماعي الليبي. لما أنا أغلط في فلان وفلان يقول لي لا أنت غلط فيا، أنا نعتذر وهو يعتذر، وهكذا ونرد المشكلة اللي يصلها، ويخشوا أهل الخير يطيبوا بيناتنا ويحلوا المشكلة، تنتهي المشكلة. أنا تكلمت على مشكلة محمود المرفلي والعواقير والدرسة، واليوم هو تو داروا مسار على بعضهم، ومعروف المسار في المنطقة الشرقية يصير الغلط يصير كذا، وبعدين الناس تتصالح. جلسوا يومتها في مربوط العواقير، بعدهم مشوا لي محمود غدام في ورفلة، وتوهم العشاء عند الدرسة، تو ماشيين يتعشوا عند الدرسة. يعني هذا المسار ومشكلة تمت، قعدوا هم يقتاتوا عليها قنواتهم والقنوات الموالية لهم، وجايبة تصريح باعتبار أن في ميعاد ولا 2 أيام المشكلة موجودة، كل واحد يتكلم على مشكلته ولا ونيه وكيف وقصة. يعني هذه من حق الناس أنها تتكلم، غير نتيجة لوجود مواقع التواصل الاجتماعي. قاعد أي ميعاد يصير يسجل ويبث مباشرة وتقدر الناس تطلع عليه. هم خذوا وقصوا وقعدوا يقتاتوا به. يقدروا يجيبوا اجتماع من يجيبوا في اجتماع لدرسة ولا الاجتماع للعواقير وهم يتكلموا على حقوقهم، يتكلموا على امورهم بشيء من الانفعال. يقدروا اليوم يجيبوا نفس الفيديو اللي طايبوا فيه في مربوعة في عند العواقير ولا في مربوعة محمود الورفلي، يقدروا يجيبوا فيديو اليوم اللي في الدرسة عند الدرسة، ما يقدروا يجيبوه لأن موضوعهم تم خلاص. تو هم انتقلوا من معركة هذه اللي تم سويت، وتو ماشيين مركزين عليه موضوع في البراعصة، تو نحكي عليه تو بعد الفاصل إن شاء الله. فحي الله شبابنا وناسنا وهلنا في المنطقة الشرقية والمنطقة الغربية بالكامل. معركة يا إخواننا راهي ضد مجموعة معينة متمكنة من القرار السياسي الليبي. ارتفاع الدولار البارح لعلاقة بهم، تلاعب بأرصدة الدولة الليبية أيضا لعلاقة بهم. هادين ما قدروش يهنوا على لم قمامة من شوارع طرابلس. حي الله شباب غوط الشعال، جيب لي صور غوط الشعال بالله. أمس داروا حملة تنظيف في شارع 9 في غوط الشعال، بارك الله فيهم شباب غوط الشعال، حياهم الله على هذه الوطنية الرائعة. وهذه من الناس بشكل تحاول بقدر الإمكان أنها تنظف الجوانب اللي بجنبها وكذا. ويا ريت شباب الشوارع التانيين في مناطق طرابلس يا ريت تكون عندهم هذا الوعز الوطني، يعني ما نخلوش أن المعركة تصطادنا مثلا في المكان الفلاني والمكان العلاني ونقعدوا غير واقفين نراجعوا من يعاوننا ولا من يساعدنا. راهو ما بيساعدك حد. حكومة الميليشيات ودولة الميليشيات ما عندهاش علاقة بالعمل الوطني ولا العمل التطوعي. العمل في النهاية لكم انتم وبيكم. هذين صور نظفوا مثلث مهم كان معبي قمامة وكان معبي غالق الطريق ومبهدل الناس ويسيء للمنظر العام، وحتى داير مشكلة لكل القاطنين في المنطقة. فقاموا مشكورين بارك الله فيهم بهذا العمل الرائع الجبار، حياهم الله إن شاء الله وبارك الله فيهم. معنا اتصال. السلام عليكم. السلام عليكم. نعم. مساء الخير دكتور عبد العزيز. مسيك الله بالخير والهنية. من معي؟ معك ابن جنوب يا دكتور عبد العزيز. مرحبتين بك ابن الجنوب، التحية والتقدير لك ولكل أهلنا الطيبين في جنوب الليبي. تفضل. بارك الله فيك دكتور عبد العزيز، تحية ليك والعاملين معك يا دكتور عبد العزيز. بارك الله فيك، ربي يحفظك. الحقيقة يا دكتور عبد العزيز المشاهد هذه اللي نشوفوا فيها اليومين في طرابلس
مشاهد الحقيقة يبتى لها الجبين. نعم. هذه المشاهد اللي نشاهدوا فيها هذه مش راح يصير من طرابلس الا بانتفاضه اهل طرابلس يا دكتور عبد العزيز. نعم. نعم. الحقيقه خلوني بالله يا دكتور عبد العزيز، اعطيني شويه وقت، خليني نرجع باهل طرابلس، نرجع بهم اللورة شويه. نعم. بدايه من بنغازي مرورا بطرابلس باهل الجنوب يا دكتور عبد العزيز. نعم. نعم. طبعا خلينا نبدا من الانتفاضه اللي صارت في ساحه الكيش. نعم. الحقيقه يا دكتور عبد العزيز بالنسبه لبنغازي، نعم. احيي اهل بنغازي بهذا الرد القاسي على العدوان التركي والتدخل السافر في بلادنا الحبيبه. نعم. كما احيي سياده المشير على مداخلته في تلك المظاهره. الحقيقه هذه الجموع الغفيره التي خرجت في مدينه بنغازي ما هو الا دليل على نخوه هؤلاء وغيرتهم على ما يحصل في طرابلس. نعم. يا اهل طرابلس، يا اهل طرابلس، اهل بنغازي بشجاعتهم كسروا القيد وتغلبوا على التكفيريين في بنغازي، وهذا ما جعلهم يخرجون في مظاهرات متى ما شاءوا. اقصد هنا في بنغازي اثناء سيطرة هؤلاء التكفيريين نعم. على مدينة بنغازي، ناس بنغازي كانت تحاول تخرج وتتم رمايتهم بالرصاص الحي. نعم. مثل السبت الاسود وغير ذلك يا دكتور عبد العزيز. نعم. يا اهل طرابلس، اهل بنغازي بشجاعتهم تغلبوا على هؤلاء البارقين. نعم. يا اهل طرابلس، عليكم بالانتفاضه، عليكم بالخروج على هؤلاء، عليكم بانقاذ انفسكم. الرساله لأهل طرابلس، يا سكان طرابلس، أنا أكلمكم على الانتفاضة، على هؤلاء الدخلاء. اليوم عليكم، واجب عليكم ومفروض عليكم أنكم تنقذوا أنفسكم. الشعب الليبي كله معاكم. هذه المظاهرة اللي صارت في ساحة الكيش يا أهل طرابلس دليل على تضامن أهل بنغازي معكم، والليبيين كلهم معاكم. تنادوا وهبوا هبة واحدة واكسروا حاجز الخوف. ليش الخوف؟ معقول هذا كله خوف؟ نتمنى الكلام اللي نسمعوا فيه ما هو صحيح بشأن وجود نقاط تفتيش للمرتزقة السوريين في المنطقة الغربية. نعم. تخيلوا يا ليبيين بأن هذا الكلام، لو أن الكلام هذا صحيح، أنت ليبي ويطلب منك مرتزق سوري أو غير ذلك إثبات هويتك ويفتش سيارتك وانزل واركب مش عارف شنو، شنو بيكون موقفك؟ بهذه الطريقة حيفتشك وحيفتش جوزتك، وممكن والله يصير كلام يا دكتور عبد العزيز والله انا يا ابن الجنوب. شفناه. وين النخوة؟ وين الوطنية؟ يا اخواننا وين الحفاظ على الشرف والعرض؟ اليوم رماية عشوائية فوق رؤوسكم، قذائف تسقط عليكم. معقولة ساكتين؟ الفترة الماضية عائلة كاملة راحت. لعنة الله على السلطة اللي وصلت في هؤلاء يا دكتور عبد العزيز. هنا لا أقصد مصراتة كنت فيها وفيها ناس أشرف من الشرف والجميع يعلم ذلك. نعم. يا أهل طرابلس عليكم بالخروج، عليكم بالخروج. واجب عليكم تطهير مدينتكم. وما زال يخرج علينا المبعوث الأممي ويقول الحرب في ليبيا تحولت إلى حرب إقليمية. هذا هدفكم، هذا هدفكم يا سيد غسان سلامة، إدارتكم للفتنة في ليبيا.
يا سيد غسان سلامة، تسعوا للوصول إلى هذا الهدف منذ تدخلكم في 2011. أيضا أنتم يا أهل الجنوب ما كومش مستثنيين، وأنا أولكم لا أبرئ نفسي. الجنوب لا حياة لمن تنادي. الدعوة كانت للجميع يوم الانتفاضة في ساحة كيش. وينكم يا هنا في الجنوب راقدين في سبات عميق وتقولوا احنا منسيين وما عندناش بنزينه وامورنا متلخبطه ولا سيوله؟ الحقيقه يا دكتور عبد العزيز، اهل الجنوب ما عندهمش مبرر يمنعهم من الخروج والتظاهر والتضامن وارسال رساله للليبيين مثل ما فعلت بنغازي، وطالبوا يا اهل الجنوب القياده العامه بتعجيز المحاور بالمقاتلين من الجنوب. هو يا ابن دكتور الجنوب وجه ندائي الى نعم يا دكتور نعم وجه ندائي الى المنطقه الغربيه والجنوب بالخروج والرد على التدخل السافر وتضامنهم مع اهل طرابلس. الحقيقه بارك الله فيك. الانتفاضه لحد اللحظه هذه يا دكتور عبد العزيز مستمره في بنغازي كلها تعيش باللافتات لا للغزو التركي لا للاعتداء. نعم بارك الله فيك يا ابن الجنوب. والتدخل التركي. بارك الله فيك. بارك الله فيك يا دكتور والتقدير ليك. الحقيقة هو لكي تطاع اطلب ما يستطاع. يعني لما هنا نبوا من اولادنا انهم يطيعونا وانهم هم يستطيعوا انهم يقوموا بعمل، سواء كانوا اهل طرابلس، اهل المنطقه الغربيه، الشرقيه، الجنوبيه، نحتاج الى بث روح التوحد والمبادره. للاسف كثير من الادوات الاعلاميه الغير مدركه تحاول ان تشتت بقيه الليبيين. معروف ان دائما في كل المجتمعات ان النسبه اللي تتحرك واللي تحدث التغيير دائما هي نسب قليله، 30%، 20%، 25%. هذه اللي مهتمه بالشان العام وهذه اللي تقود عمليه التغيير. اليوم لما تفرق الليبيين اصبحوا ادوات ضد بعضهم لقتل بعضهم. الجزء الاخر اخذ مبادره التشكيك، قال له طحت ولا طيحك الجمل؟ قال له وصلت الوطاء، درت حادث ومع صاحبك الثاني انت الغلط هو الغلط. اذا عندك حد متضرر في الكهرباء اسعف قبل، لكن ما تقعدش تبحث على صاحب الخطا منه. البلاد اليوم غارقه بالميليشيات، وانا وياك تقعدوا تفكروا والله فبراير نكبه ولا ثوره، والله سبتمبر ثوره ولا انقلاب. الملك زعمك جابوه الانجليز وقف مع الطليان ولا ما وقفش. خير بشير السعداوي مش يتنازل للامير برقه زمان دريس السنوسي. منو اللي كان في جمعيه عمر المختار؟ منو اللي كان في المؤتمر الوطني؟ كيف صار في معركه القرضابيه؟ خلاص نقعد احنا نتذكروا في هذه الاحداث ونقعد نفسروا فيها بعلمنا اليوم، وهي حدثت بتواريخ ماضيه. باش تحكم عليها انت لابد تحكم عليها بوقت التاريخ هذاك والنتائج اللي حدثت بعدها، وبعدين حطها انت وين ما خاطرك، وين ما تبي انت برا حطها. لا يعني شيء تقييمك لفبراير نكبه او ثوره، ما يعنيش. اللي يعني ان الناس راهي قاعده بدون سيوله، ان اليوم الناس ما بين دواعش المال العام ومجموعه مسؤولين فاسدين لم يستطيعوا ان يقدموا برنامج عملي على الارض. وانقلبنا الليبيين اللي مفروض احنا نكونوا العين المراقبه على بعضنا، اصبحنا احنا جزء من ادوات الفساد في البلد. لما يجي شاب صغير يمشي يخنب تاكم تعضي، ولا يمشي يخنب مضخه غاطسه، ولا كيف اللي ورينا هيكم ببندق طويل عريض يهد الحيط، ما يبيش الا رصاصه في سماسته او تطبيق عليه القانون والحد العام. شفتوه كيف جالي بنت مسكينه مقعمزه في صيدليه تبيع باش تعرفوا رطابه الناس. انا حقيقه الصيدليات دابا السرقه صارت بالكيفيه هذه، الله يربحكم. شباك حديد بالكامل داخل الصيدليه، زوقه بالابيض، خش المواطن حط له نصيب شمالات برا وحط له بعض الاشياء يجيبهن، وانت يا مواطن يا دكتور اقعد داخل صيدليتك مد دواك من الشباك.
حرص ولا تكون خوان. أما باش تخلوا خواتكم وبناتكم بالكيفية هذه هي المشكلة. دير شباك، ما قلنا لك غمة، ما تغمهاش ولا بتبني حيط باش تخطاه يمين ولا يسار. بنية مسكين مقعمزة تراجي في زبون تخدم بمرتب، تخدم بالحصة، يرفع شنطتها. والله احنا نسوي انه بناتنا ما تقدر تقلب عينك على شنطتها، حاجاتهم الخاصة. جي هذا طب شنطتها مسكين وفوق منها تليفونها. طبعا تركيب الكاميرات هذه بتاع CCTV هذه راي مهمة جدا جدا لكل الدكاكين ولكل الواحد. وغايتك كنترول الكاميرا ديما ما تخليش قريب، وما تخليش هو يقدر يوصله، وما تخبرش بيه العمال اللي في الواحد، لأن مرات يخش عليه ميليشياوي يقول له وين الكاميرا وين الكاميرا، باف ديما حطه في تركينة ما يندوش عليه العمال اللي موجودين، وتبعت لك بالتليفون. لما تصير في حركة غريبة تبعت لك بالتليفون، فيبدأ عندك المادة باش ينفضح واحد كيف المجرم هداي ينفضح. وديروا كاميرات برا في الشارع، تصور الكاميرا من هنا وتصوروا بالجنب. تو هذا مدرس اللي كان صاحب الواحد داير حتى في الجنب كاميرا، كان هذا راكب السيارات اللي درسن طارقاتهن نوعهن شكلهن كذا تقدر تديرهم. راهي مهمة جدا جدا، خط دفاعي أول. ما ناش في باب الصور هذين وين يتخزنن، من اللي يحملهن، من اللي بيحطهن، تخش عليهن دولة تانية ما تخش دولة تانية، هذا كله ما يهمش. انت باش تنقذ نفسك تنقذ دكانك ورزقك، لابد من تركيب هذه الكاميرات وهذه النوعية من المتابعة. اليوم 10 مارس، ما فيش حد تكلم على عيد المعلم. قم للمعلم ووفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. كل عام وكل مدرسينا وأساتذتنا اللي كانوا قرونا واللي علمونا على مر مراحلنا الدراسية، كل عام وهم بخير، لأن المعلم هو الجدر لهذه الشجرة البسيطة اللي تشوفوا فيها لأولادنا، لكل هذه الوظائف اللي تشوفوا فيها. بدأ بها معلم في المرحلة الابتدائية والإعدادية، اللي فكين الخط كبار صغار كان هناك معلم. 10 مارس هو يوم المعلم، فاحنا بحاجة إلى تقديم الشكر والتقدير للمعلمين والمعلمات وإلى طلابنا كذلك، رغم الظروف القاسية، ونقول لهم تشبثوا بالعلم فهو العروة الوثقى. ما تكونوش نماذج مكررة للفاشلين، للطامعين، للمحتالين. لا، أنتم أكبر. أنتم منكم الموظف النظيف، ومنكم الدكتور النظيف، ومنكم المهندس، ومنكم الصحفي، منكم كل الحاجات اللي نشبه فيها اليوم في مجتمعنا. فأرجوكم تسلحوا بالعلم والأخلاق، وما تعتدوش على مدرسيكم وعلى المدرسات والمعلمين والمعلمات الطيبين الكويسين الباهيين اللي علموا، وتجاوزوا عن أخطائهم، حتى كان خطية حد منهم، حتى كان عاطفي زيادة عن اللزوم. هناك منهم المستهتر، والمستهتر فيه قانون يعاقبه إذا وجد وزير منكم، لأنكم أنتم يا شباب أساس البلد بكرة. فكل عام وكل المدرسين والمعلمين والمعلمات بألف خير في هذا اليوم، ونتمنى لهم التوفيق. طبعا هم في ضائقة مالية سيئة، مرتبات ما هناكش، كل مرة محتاجين، داروا إضراب، علقوا الإضراب بعدين نتيجة لعدم الاهتمام بهم. هم يشكلوا طبقة كبيرة هم يشكلوا أساس الطبقة المتوسطة في المجتمع الليبي. وللأسف الشديد الوزراء والمجرمين واللي اغتصبوا مناصب الدولة العليا أغدقوا على أنفسهم بالمرتبات، شغلوا بعضهم وأصحابهم وأصدقاء الأرجيلة متاعهم مستشارين، أغدقوا عليهم بالأموال وغيرها، وسيبوا المدرسين والأطباء والممرضين والممرضات وغيرها في مرتباتهم الدنيا للأسف الشديد.
فهذه حكومة الميليشيات والمجرمين ومن اغتصبت سلطة البلد لتيارها السياسي هي فقط تحتاج منا مش لثورة، تحتاج منا للصمود وراء قواتنا المسلحة بالكلمة وبالفعل لإنهاء هذه المهزلة. لأن هذه المهزلة السياسية التي تحصنت بالميليشيات تقاوم أي تغيير، لم تستطيع أن تضع الرجل المناسب في المكان المناسب، بل اتجهت لقانون العجز السياسي، بل اتجهت لجز الخصوم في السجون، ولم تستطيع أن تقيم أو تحيل الملفات للقضاء لكي ينصف فلان أو يدين فلان، ينصف البريء ويدين المسيء والسارق والمفضوح أو المحتال، بل حطوهم كلهم في سنزة واحدة. وهذه من مدرجهم. ليش؟ لأنهم حولوا الناس الطيبة باش يجيبوا الفاسدين المجرمين المحتالين اللي على مدى 9 سنوات لم يستطيعوا أن يضعوا أدنى استقرار للبلد. نصر الله قواتنا المسلحة، وكان الله في عون أبطالها الشجعان وجنودها الأوفياء اللي في الخطوط الأولى لمقارعة الميليشيات والمجرمين. نزلنا مستمرين معكم أهلنا الطيبين، نلتقيكم بعد الفاصل.